ملي سمعتها ما تيقتش، انا ما تيقتش، قلت واقيلا كيلوحوا، حيت موالفين الناس كيلوحوا هذا مات، هذا ما مات، هذا حي، هذا باقي. فقلت ما تيقتش، بقيت هذه وسولني خياري وابراهيم وداك الشيء، ما قلت لهم ما عرفتش، راه واقيلا كذوب. على العموم اللي اتصلت بالزوجه ديالو قالت لي توفى. هو فنان محترم، فنان مقتدر، فنان اللي عطى بزاف ديال الاعمال المسرحيه، ضحى بزاف، ما خلى ما دار. و plus que ça هو ماشي غير فنان ممثل على خشبة المسرح ولا في التلفزيون، هو كذلك رسام، رسام تشكيلي من الرسامة الكبار. فالطيبوبة ديالو كيحب الجميع وكيبغي الجميع، الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار، الله يرزق العائلة ديالو كاملة الصبر، الله يرزقهم وليداتو الله يرزقهم الصبر، ومرته والعائلة ديالو. هذا الشيء ما نقولوا. الفنانة راهم معاه، راه اللي جات جا، راه اللي ما جاش، راه كلشي كيحبوه، كلشي كيبغيه، كلشي كيبغيو حميد، ما كاينش اللي ما كيبغيش. مخرجين، كتاب، ممثلين، موسيقيين، مغنيين، لان الراجل بعيد كيكون معاك في البلاطو كيصور، ما كتصعب واش كاين معاك ولا ما كاينش. ديما هو الظرافات وديما والعمل، وكيخدم، كيحب الفن بزاف بزاف بزاف. الله يرحمك يا حميد، الله يجعلك من اصحاب الجنه، الله يرحمك يا حميد. اخر مره شفتك؟ ماشي بزاف، لان ملي كان عيان شويه وكان كينزل هنا للقهوه كنت شفتو، جلست معاه، شفتو شي deux fois داكشي، ومن بعد صافي مبقاش يقدر ينزل من الدار وهادي. بقات التليفون كنسول عليه فاتحه، ولا هضر معايا هو النيت كنهضر معاه وصافي، هذا ما كان. الله يرحمه، الحق الاجال، شوف الحق الاجال، الحق الاجال، حق الاجال، الله عطاه والله خدا، ما عاد بنادم ما يدير. هي الاسباب مختلفه والموت واحد. ملي كيبغيك الله وكيلحق الاجل ديالك صافي كتودع، كتمشي في حالك. حنا واقفين وكنتسناو نشوفوا امتى غادي نودعوا هاد الدنيا. الله يرحمه، الله يرحمه ويغفر ليه، والله يجعله من اصحاب الجنه.